खाजा कमरोदीन प्यारा नौकर तेरी है, मैं हरदम नौकर तेरे खाजा कमरोदीन प्यारा नौकर तेरी है, मैं हरदम नौकर तेरे तेरे बाजू नहीं गुजारा नौकर तेरी है, मैं हरदम नौकर तेरे खाजा कमरोदीन प्यारा नौकर तेरी है, मैं हरदम नौकर तेरे खाजा कमरोदीन प्यारा नौकर तेरी وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا ويدخلون مكانا ميتا بئس كلما ألقي فيها فوج سألت خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما أنزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولهم بجهر به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسفكم الأرض فإذا هي تمور أم منكم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم كيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن بالكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عقب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون على هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت قلوب الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يريد الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال كبير قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة
الذين يقيمون أولئك هم المفلحون ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وعالم به وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. जिसे उशाक नजर कहते हैं, इल्म वाले जिसे हर इल्म का घर कहते हैं, जिसकी एक नजर ज़माने का नसीबा बदले, प्यार वाले से रजवाले कमर साई गरीब दुनिया में जो लाइब तेरे मन को खबर है, दुनिया में जो लाइब तेरे मन को खबर है, दुनिया में जो लाइब तेरे मन को खबर है, या हाजत मरोदी तेरी, या हाजत मरोदी इज़्ज़त का करम है, जो तूने नवाजा है मुझे अपने करम से, जो तूने नवाजा है मुझे अपने करम से, मेरा अकीदा है। कामिल पीर पठान या गदा चाहे सुलेमान, कामिल पीर पठान या गदा चाहे सुलेमान, तेरे कुर्बान या गदा चाहे
किबला आलम गाए हो नूरे किबला आलम गाए हो नूरे शम्स कमर नीचे ऐन ज़हूरे तेरा है सब फैज़ान या गदा शाह सुलेमान तेरा है सब फैज़ान या गदा शाह सुलेमान फखरे जहां सरकारी दा सदका अपने पीर बहारी दा सदका फखरे जहां सरकारी दा सदका अपने पीर बहारी दा सदका तोड़े न मान तारान या गदा शाह सुलेमान। मोहम्मद जज़हूर की ताजात बदरे गिराऊं पा बैठे के कतरे मोहम्मद को के कतरे मोहम्मद को शाह सुलेमान भी तकते बिछा बैठे जाते करम होया फखर जाते करम होया फखर जहान वालू को दिया कमरियां ला बैठे सिंह सट शिकार देखा सयाल पाप की ज़ीनत सभी हमें होती सयाल पाप की ज़ीनत सभी हमें होती सयाल पाप की ज़ीनत सभी हमें होती सयाल पाक की ज़ीनत सभी हमें होती वली अमीर शरीयत सभी हमें होती वली अमीर शरीयत सभी हमें होती हमारे शम्स कमर का नूर का बिरदा हमारे शम्स कमर का नूर का बिरदा मेरे नजर करम जी बाल मेरे आवड़ मेरे नजर करम जी बाल मेरे आवड़ मेरे ओ मैं बेकने हाल मेरे आवड़ मेरे हरदम मंगाए हो तुम्हारी हरदम मंगाए हो तुम्हारी शादाजी में चिर जुगदाई शादाजी में चिर जुगदाई बसे खुशियाँ
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق القادر المستغفر له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره يؤمنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون. قال محمد وما احد من ذلك ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. دعاء خير برحمتك يا ارحم الراحمين. खाजा कमरो दीन